راس مالي معنا مشكور البروفيسور عبد اللطيف جنان، الأخصائي في أمراض وجراحة الكلى والمسالك البولية وأمراض الجهاز التناسلي. بروفيسور جنان صباح الخير وعيدك سعيد ويدخل عليك بالصحة والسلامة وكل ما كتمنى إن شاء الله. مرحبا بك معنا مرة أخرى. شكرا جزيلا مدام حنان، عيد مبارك لكم ايضا والمواطنين الكرام. شكرا. والطاقم لاغادي. شكرا لك. اذا موضوعنا اليوم هو تاثير الضغط الدموي او علاقه الضغط الدموي بالغده الكظريه، ياك بروفيسور جنان؟ تماما. فهو مدام حنان بالنسبه للضغط الدموي اثناء المرحله ديال التشخيص ديالو اثناء المرحله ديال التشخيص ديالو والامباكت، يعني التاثير ديالو على سائر الاعضاء اللي هما اعضاء نبيله، القلب، الكليه والعينين. تماما. استنادا لريكومونداسيون فوالا التوصيات ديال المنظمه العالميه للصحه منذ 10 سنوات، فولينا ما كنكتفيوش غير بالتشخيص العادي وباعطاء ولا العلاج ديالو باش نهبطوه. بيان سور الهدف من التشخيص هو نعطيو العلاج اللي يهبط لا طونسيون باش تبقى الاعضاء تماما، لان كاين تاثير مباشر من على جميع الاعضاء ربما ديال الجسم، خصوصا الكلي في 10 سنوات الاخيره ولينا ما كنديروش غير البحث العادي اللي كيدار مرة في بعض القضايا ديال المحكمه ولا ديال الامن كيكون البحث. الى جبرنا السبب دابا بحث معمق. فوالا تعميق البحث، فوالا هادشي اللي في الطب. كاين البحث العادي باش الامور كتكون واضحه وكناخذوا لا ديسيزيون اللي هو الدواء لصالح المريض. والا كانت الامور شويه فلو، منين جا هذا الضغط، شنو السبب ديالو، واش هو ضغط عادي اللي كنعرفوا مدام حنان هو واحد الانسان اوبيز عنده زياده في الوزن، اللي عنده لابيدونتاغيتي ما كيتحركش، عنده عامل وراثي، واحد الانسان عنده ستريس، عنده نسبه اصلا الكوليسترول والدهون الثلاثيه طالعه، ولا عنده اصلا لو ديابيت، كاين الامور واضحه، ولا عنده عامل السن. يعني تقدم في السن وعنده عامل وراثي 65 70 سنه، هادو كيكون تشخيصهم سهل وتعالجهم سهل. واني في بعض الحالات مدام حنان فالضغط كنلقاو عنده واحد البنيته ولا واحد الوليد اللي صغير يلاه عنده 14 سنه 18، لواحد الانسان عاد بلغ وما هو مدخن، ما هو سيدونتير، ما يمشي جالس كيتحرك، عنده اكتيفيتي، ماشي انسان اللي ولا عنده يعني اللي ما كيتحركش. نعم فوالا اللي كيتحرك وكيطريط وما عندوش زياده في الوزن، وما عندوش عامل ديال ستريس، ما عندوش عامل وراثي عند والديه. فهنا كنلتجئوا لتعميق البحث باش نشوفوا شنو هو السبب من غير المسائل اللي متعارف عليها من قدم زمان ديال الضغط. فملي كنحاولوا نعمقوا البحث مدام حنان، فالاعضاء جوج هما اللي قراب للمنطقه اللي كدير لا ريغولاسيون ديال لا طونسيون ارتيريال في الجسم، اللي هي القلب والكليه. الجوج عندهم واحد لي سيستيم، واحد الانظمه هما اللي كينظموا لا طونسيون، سوا الا هبطات بزاف الناس كيسخفوا، سوا الطونسيون العاديه سوا الا طلعت. فملي كنحاولوا نديروا تعميق البحث كنمشيو مدام حنان اولا الغده اللي تكلمتي عليها كظريه او فوق كلويه، وكنمشيو للكليه براسها. نعم. الكليه يمكن تكون كونسيكونس، يعني غير الضغط اللي اثر عليها، ويمكن تكون سبب هي اللي ما عارفيناش هي. ممكن انها تكون سبب في ضغط الدم، تكون سبب تماما مدام حنان. يكون فيها واحد الخلل هي والغده الكظريه، وكيولي الضغط ما هو الا نتيجه. يعني الا بقيت انا كنعالج النتيجه وما عمر عالج السبب، راه ما غادي يزولش. ما غاديش يزول المرض اولا، وما غاديش نكونوا حلينا المشكل. لذلك ولينا كنديروا هذا اللي كنسميوه تعميق البحث، او بالفرنسيه لو دياغنوستيك ايتيولوجيك. يعني كاين التشخيص العادي وكاين تشخيص الاسباب. كنزيد مصطلح ايتيولوجيك، يعني راه كنقلب على الاسباب اللي هي ماشي بديهيه. واللي لاحظنا مدام حنان 58% ديال الناس في العالم عندهم الضغط اللي متعارف عليه، اللي هذا اللي تكلمنا عليه كيكون واضح. انسان بزاف كيكون الملحه، عنده دهون، عنده وكاين وحدين ما عندهمش كاع الاسباب وما عندهم ستريس وكتطلع لهم لا طونسيون. فملي كتطلع مدام حنان كنلتجئوا لواحد التشخيص باليد بالايكوغرافيه، يعني بواحد التحاليل باش نقلبوا على هذه الاسباب اللي غنطرق لها وحده بوحده فورم دونتيتي، غنديروا دي باراغراف. فبالنسبه للكليه مدام حنان كنحاولوا نقلبوا على 4 مسائل هما اللي كيكونوا مطلعين الضغط للمريض، وهو كيتبعر عند المريض عند سواء الطبيب العام ولا المريض ديال ولا الطبيب اختصاص في امراض القلب.
فضروري ولينا دايرين ان كونسيرتاسيون، واحد التبادل ديال المعلومات وديال المرضى ما بين اطباء القلب وما بين الاطباء ديال الطب العام واطباء ديال الكلى والمسالك البوليه. علاش؟ باش كنحاولوا اون باغاليل في نفس الوقت ما نضيعوش الوقت، ماشي نبقاو حتى العام الرابع ولا الخامس عاد نجبروا السبب من الاول. غير كنديروا التشخيص خصو يدوز عند 3 الاطباء باش كنقلبوا اول ما دام حاليس كي با دي كيست. فإذا كانوا غير لي كيست في الكلوه كنسميو فرنسيه بوليكيستوز، كتكون في جوج بويه لي بيلاتيرال. فهاد الكيست مدام حنان الا كان خارج بعيد على الكلوه راه ما غاديش الضغط، ولكن الا كان داخل فيها غيدير الضغط. داخل غادي يدير الضغط داخل، يعني في الغلاف الداخلي حدا المجرى ديال الشرايين اللي كيجيب الدم الاحمر لاغتير. فإلا ضغط على لاغتير يلفا لا غيتريسي لا لوميير ديالها ولا الكانال ديالها غيصغر، ومني غتصغر هي براسها هذاك هو لاكوز ديال الضغط. كتصايب واحد الماده كيعرفوها الاطباء اسمها لاغينين، وهاد لاغينين الا بقات كتصايب واخا الانسان ياخذ 4 انواع ديال الادويه من لا فارماسي، يجرب الدواء الاول الثاني الثالث كيجبرها لنا ديما هو كيبلع في الدواء كياكلو بانتظام، ولي الطونسيون ديالو ديما طالعه نعم على 14 ديما كتبقى طالعه حتى النهار فين كنشخصوا داك الكيس غير كنزولوه كتقاد لا طونسيون. هذا ماذا بحال العامل الاول في الكليه. العامل الثاني هو لو غفلي، وحنا تكلمنا عليه انا وياك. لو غفلي هو ان البول ديال الله سبحانه وتعالى يمشي من تحت الضلوع من الكليه ويهبط لاسفل البطن حدا العظم من بط الشعر تماما. فعند بعض الناس البول يبخون لو سونس انفيرس، كيبدا يرفع بلا ما يعيق، ولا رفع الكلوه كيضغط عليها عاود وكتنفخ وهي براسها غادي تضغط على هذاك لارتير على الشرايين وغادي تسدو، وملي كتسدو غتطلع الماده اللي كنسموها لاغينين ولا طونسيون ما كتقادش المريض. بعض الناس كيتشكاو من هذه الحاله تيقول لك انا داير ريجيم داكشي اللي عليا كناخذ الدواء ديالي بانتظام، كناخذ الدواء بانتظام. قال لي الطبيب ديالي نقص من الملح فعلا نقص منه، ما نشربش مشروبات غازيه، ما ناكلش الدهون، وما كيكون هادشي. ولكن رغم ذلك الضغط مرتفع تماما. والحاجه الثالثه مدام حنان هو واحد لا مالادي دو بيرجي كتكون في الكليه، يعني ان لي زونتيكور المضادات الانسان كيهجموا على الكليه ديالو. هذه سي اكوز ان بو دو ستريس. وعاوتاني هذه الماده ديال لاغينين، الماده ديال لاغينين كتبدا تطلع بزاف. وكاين عاود مدام حنان فكيكونوا عندي الام في الجانبين وانا ما عارفش، وهي راه الكليه ديالي بدات كتعيا في الوظيفه. ولا عيات ديك النوبه كنا تكلمنا على الغربال ملايين تماما هذوك مدام حنان خص يلوحوا الصوديوم، الكلورير دو صوديوم اللي هو بحال الموجد البحر هو ليكوم، وداك زبد البحر خصو يتلاح في البول. فإلا بدات كتعيا الكليه ديالي ما كتلوحش الكلورير دو صوديوم، ما كتلوحش الملح، وكيبقى واخا انا راه قال لي الطبيب ما ناكلش الملح فعلا ما كناكلوش، ما كندخلوش للجسم ديالي، وين الكليه ديالي ما كتصفيش كيبقى في الدم. نسبه الصوديوم عندي يوميا طالعه، فاذا به انا واخا داير اللي عليا نتفادى الملح، ويني راه الكليه ديالي ما كتخرج نعم كيبقى ما تديرش الوظيفه ديالها، يعني ما كديرش الوظيفه ديالها. اذا مادام حنا واخا نتناول النوع الاول ونرجع عاود عند الطب العام يبدل لي النوع الثاني الثالث. فدي فوا كنسميو لا تري ثيرابي. دي فوا عند بعض المرضى كنوصلوا 3 لي ميديكامون اللي لو رول ديالهم كلهم يهبطوا الضغط ما كيهبطش. هنا كيتجبر تعميق البحث باش الى جبرنا غير واحد من الاسباب اللي تكلمت عليهم بالنسبه للكليه راه كنعالجوها بلا ما ينضار بالجراحه المصغره الحمد لله. ولا حيدنا الى حيدنا السبب الصفراء يمكن حتى الدواء ديال لا طونسيون نزولوه ديك الساعه. هنا مدام حنان سالينا مع لو شابيتر ولا الفقره الكليه ندوزو الغده الكظريه هي الجاره ديالها راه صغيره فوقها دايره بحال واحد الاجاطه صغيره فيها 3 سنتيمتر كتكون فوق الكليه تماما مدام حنان، وهي مكونه من الدهون. غير الدهون ديالها سبحان الله فالدهون الانسان صفراء. مثلا الدهون ديال ولا البهايم العيد هنا ديال البولفه بيضاء، هنا دايره الله سبحانه وتعالى صفراء. وفي الغده الكظريه كيكون خلل، فهذاك كنجبرهم كنديروا العمليه اللون ديالها ديال بحال الزعفران. الغده الكظريه غادي تنتج 3 ديال الحوايج انا غنتكلم عليهم هما اللي غيطلعوا مدام حنان الضغط. الانسان حتى هو واخا يكون كيتناول الادويه العاديه راه ما غيتقادوش الضغط. فالحاجه الاولى اللي كتطلع مدام حنان هي ماده الكورتيزول اللي كيعرفوها الناس كلهم. الكورتيزول بحال واحد الادويه كنسميو الا طلع الكورتيزول هما واحد الناس مدام حنان اللي كيكونوا ضعاف وعندهم الضغط طالع، وكتكون عندهم واحد
واحد لا جيبوزيتي، كتكون عندهم واحد الحدبه شويه في العنق ديالهم، في العنق. نعم. يكونوا غلاظ غير من العنق وهما ضعاف، وكيكون عندهم حتى سميتو كيكون عندهم الباسان ديال الراجل كيلاحظ انه هو ضعيف، مي عنده الباسان شويه لارج، والمراه العكس كتكون ضعيفه مي عندها ان باسان كي ريتريسي. فالهرمونات ديال الراجل كيجعلوا في الحاله العاديه ان لو باسان ريتريسي ولي زيبول سون لارج، يعني الحوض رقيق والكتاف عرض ديالو هو اللي واسع. فملي كتكون هاد الماده الكورتيزول كتفرز بكميه طالعه كيوقع العكس، كيولي الراجل. وشنو السبب اللي كيخليها كتفرز بكميه اللي هي كثيره؟ كاين واحد التغير في الجينات ديال الانسان هذا، فهو مادام حنا فهو واحد لانومالي في واحد الادي الجين ديال واحد لو جين ديال الغده الدرقيه، وكتولي تفرز العكس. باش الراجل تعطيه هرمونات ذكوريه كما مطلوب كتعطيه هو هرمونات انثويه. والنساء مادام حنا هما واحد النساء اللي غيلاحظوا ان الطونسيون كتطلع لهم شويه، كتبدا 13 14، وكيلاحظوا ان في يديهم غينبت شويه الزغب سواء في اليد ولا في الساق، حيت الغده الكظريه دايره العكس ديال الدور. باش طيب المراه لابوفين ما فيهاش الزغب، كدير لها الزغب في الساق ديالها ويدها، والراجل غدير له العكس. ومادام حنا كاين واحد العلامه يعرفوها ديما المستمعين الكرام، والانسان كيوليو حناكم مزنقين بزاف، وهو دي فوا كناخذوها كطريقه متفائله بلا اوني اون بون سونتي، كيوليو حناكم مزنقين. واحد الشحمه كتكون كنسموها لا جيبوزيتي، كتكون في الحدبه في اسفل العنق. فهذا يعني ان الضغط راه بسبب واحد الورم كنسميو فرنسيا لو كورتيكوسيرينالوم، يعني ان لا سيرينال كتصايب لي كورتيكويد كنزولوه بالجراحه بالمنظار، يعني كيولي هناك ورم، كيتكون ورم. اللي كنقولوا عندهم طونسيون غير ايموسيونيل، يعني غير الا تخلعوا كيوليو صفرين كيعرقوا بزاف، والطونسيون سواء كتهبط ولا كتطلع. هذا الافراز مفرط من طرف الغده الدرقيه ولا فوق الكلويه ديال ماده الادرينالين. فرنسيه كنطلقوا عليه مصطلح فيوكروموسيتوم. هو عنده علاج بسيط بالمنظار كنزولوه باش الانسان ولا تولي الطونسيون ديالو مستقره بلا ما يبدا ياخذ الادويه. وكاين الماده الثالثه ماده بحال كنسميوها الالدوستيرون. هادو هما واحد النوع الناس اللي غيلاحظوا ان صحتهم تا هما مزيانه، ماشي غلاظ، كيديروا سبور، ماشي غير جالسين، ما كيتناولوش الملح، وغيلاحظوا ان لا طونسيون كتطلع لهم وكيجيهم بحال الكلاكاج، واحد لي كرومب ميسكولير. علاش غادي يجيهم؟ حيت بالضبط هذه المنطقه في الغده الدرقيه كتصايب هذا الهرمون الالدوستيرون اللي كينتج عليه ضياع في ماده البوتاسيوم. علاش غيكون عندي الطونسيون طالعه؟ باسكو هذا الجزء في الغده الدرقيه كتصايب ماده الالدوستيرون هي اللي طلعت لي. وعلاش بالضبط انا من دون الناس كلهم عندهم الطونسيون ما عندهمش لي كلاكاج، ولا عندي بزاف لي كروم لا في المفران ديالي ولا في ليموني، حيت عندي الغده الدرقيه ديالي في واحد المنطقه كتصايب لي هذا الالدوستيرون اللي النتيجه ديالو ان في البول ديالي كيضيع لي كاع البوتاسيوم اللي كناكل. والبوتاسيوم هذا حنا راه هو اللي كيكون في التمر وفي البنان. كيقول لك اطباء كل التمر والبنان راه مزيان. هذا فالناس واخا كنقول لهم دير هذه كيلاحظوا واخا كياكل داك الشيء ديما عنده لي كرومب. علاش؟ باسكو ما كيبقاش في الجسم ديالو هذاك الشيء كيتلاح على برا. ولا طونسيون حتى هي مادام حنا كنجربوا معاهم لا في الطب العام ولا عند اطباء القلب دي فوا اون مونو ولا بي ولا تريثيرابي كنوصلوا حتى ل3 الادويه باش نحاولوا نسيطروا على الضغط، والو كيبقى الضغط ديما طالع. وهادو هما الناس مادام حنا اللي معرضين مالوغوزمون الا ما درناش التريتمون بكثير الازمات قلبيه ولا انفاركتوس يتوفوا بازمه قلبيه، ولا اللي معرضين للشلل. لذلك مادام حنا فراه من 10 سنوات الاخيره المنظمه العالميه للصحه وسميتو المنظمه ديالنا المغربيه للقلب والجراحات المسالك البوليه والكليه اون كونسيرتاسيون مع الجمعيه الاوروبيه، ولينا صارمين في هذا الشيء. راه الناس اللي عندهم الضغط مؤخرا ما كنكتفيوش ديما غير نعطيهم الدواء ونقولوا ما تاكلوش الملح، ضروري كنحاولوا تعمقوا البحث. نعم غادي نعمقوا البحث مدام حنان. غادي ناخذوا متصل الا سمحتي من ايمن تانوت. سي ابراهيم. السلام عليكم. وعليكم السلام سي ابراهيم شنان، لاباس عليك؟ واش الجامعة حنانية تنمية؟ ايه الله يبارك فيك بالصحة والسلامة. بارك الله عليك وعلى هذا البروفيسور اللي شتا الدكتور. ما عندي ما نقول. شكرا لك سي ابراهيم، شكرا. عيدك سعيد.
عيدك سعيد بالصحة والسلامة وطول العمر. الله يبارك فيك. امتحان انا يتعلم. الله يبارك فيك. قول لي يا سي ابراهيم، عندك شي سؤال البروفيسور جنان؟ الدكتور جمال عنده ما يتقال بارك الله عليه. شكرا لك. يحيي العين ديال العائله ديالو اللي قراه واللي بارك الله والاستجابات اللي دار المسيح تطلع هذه الدرجه هذه. شكرا. عندك شي مشكل بغيتي تسول عليه البروفيسور؟ اشنا هو؟ قول لي. يحيى في الدين نقول ليه على هذا البروستات واش عندهم الريجيم على البولي حاجات على الله واش عندهم الريجيم على هذا سميت على هذا البروستات على هذا هذا ولا دابا شنو سي ابراهيم نمشيو دقه انا وياك. شنو المشكله عندك؟ واش عندك البروستات؟ اييه. وشنو واش عندهم نعم اسمح لي زيد. عندك البروستات ياك؟ اييه. شنو المشكل عندك في البروستات؟ واش التضخم؟ تبعت الطبيب ديالي بخير وعلى خير الحمد لله. دابا انت كتسول على التغذيه، واش كاينه تغذيه خاصه ياك؟ نعم. شنو تاكل اللي باش يعني تبقى بصحه جيده ياك السي ابراهيم؟ والماء مزيان نشرب بالليل ولا الا تعشيت ولا نقص من الماء ولا تنقص من الماء. وحده. ايوا. والطنسو بعض مرات تطيح ليه حتى 8 ونورمال عندي هي 13 نورمال. النورمال عندك هي 13 بعد مرات كطيح حتى 8. اييه. واخا سي ابراهيم هادشي اللي عندي ونحيي بعد هذا البروفيسور هذا بارك الله عليه. شكرا لك سي ابراهيم. خليك في الاستماع باش تسمع الجواب ديال البروفيسور جنان. يا استاذ. شكرا سي ابراهيم. شكرا. تفضل بروفيسور. مرحبا مدام. فانا فهمت المقصود ديالو. فكاين جوج اجزاء من السؤال مدام حنان. الجزء ديال التغذيه هو اللي كنا تكلمنا واحد النهار في الكواليس. غادي نديروا كنوعدوا المواطنين الكرام ان شاء الله غادي نديروا له واحد الحلقه باش نعطي التغذيه شنو اللي خص ياخذ الانسان قبل من 40 سنه قبل ما تكون عندي البروستات، شنو اللي نتناول بزاف نكثر منه، شنو اللي نتفاداه، هادشي اللي كيبغيو الناس. وعاود مورا الستينات ملي كتبدا عندي البروستات كما قلتي سواء التضخم ولا حتى الورم، هو عنده واحد النظام غذائي اللي كيعاوني خاص. نعم خاص مدام حاو. هذا النظام الغذائي الحمد لله متوفر في التغذيه المغربيه، وكاين من بعض الادويه مدام حنان اللي غادي نتكلم عليهم اللي هما راهما على شكل مجمع ان كومبلكس ديال الاغذيه، خاصه على الناس اللي عندهم مشكل الهضم. ما يمكنش نقول لهم كل غير هذه وهذه وهذه وغادي نتفاداو البروستات. ضروري كاين واحد الادويه اللي غادي يعطيو سورتو غادي يعطيوكم ربح المريض. اولا لا كاليتي شويه عدم الازعاج في التبول، وغادي يعطيو الحاجه اللي تكلم عليها قال لك انا رانا مزيان مع الطبيب ديالي كيعطيني الدواء وين راه الفي دي زيبوتونسيون. هادشي اللي كيوصف تماما. واحد العائله ديال الادويه فعلا راه عنده الصح كنعطيوها للناس الكبار على البروستات، وكلهم كيتشكاو ان ملي كينوضوا الصباح يصليو ولا الفجر بحال كتجيهم الدوخه وكيدوزوا النهار كامل الصباح بحال راسهم ثقيل. الحمد لله دابا علميا راه الامور تطورات، عندنا واحد الادويه اللي هي غير من النباتات الطبيعيه اللي كتعطي نفس الفعاليه ديال المواد الكيميائيه اللي كياخذ هو ديال هذا السيد. وان شاء الله ما غاتجيش لي بوتونسيون نقولوا ما تهبطليش لا تونسيون. نعم تماما. اللي غادي نقول له غير بالزربه نقول له الا عنده حب الغاز ياكلو كنقولوا ديال الدوم، الزريعه القرعه حتى هي مزيانه، والعنب الاحمر فوق حب الغاز. حب الغاز مدام حنان. شنو هو حب الغاز؟ اول مره كنسمع. حب الغاز مدام حنان هو فكاين واحد الادويه دابا ديالها المنظمه العالميه للصحه كنسميهم لي زيكستري دو بالمين. يعني كاينه النخله الطويله وكاينه ديك القزامه. نعم القزامه تماما. ولا في الكرايب. فالاستاذ ديال كليه الطب في المانيا اللي جبر هذا الدواء كان جبروا في الكرايب. مشى مدام حنان هي رحله لتما وغادي يلاحظ ان ملي خرج من لوطيل ولا مشى يشوف دوك الناس اللي زانديزين اللي ساكن تما، لاحظ ان الناس اللي في السن ديال هذا السيد ما كينوضوش بزاف الطواليت، وخا في الثمانينات عاشرهم نهار يومين 3 ايام، وحاول تما يدير واحد البحث علمي في الكرايب باش يشوف شنو كياكلوا الناس ديال اللي كغايب من غير اللي كناكلوا حنا. واخا غادي نتوقفوا مع فاصل ونكملوا معك بروفيسور الا سمحتي. خليك معنا.
GNV vous souhaite Aïd Saïd et une belle traversée à bord de nos bateaux. Retrouvez toutes nos offres et promos sur www.gnv.com. نرجعوا لك بروفيسور جنان عبد اللطيف، هذا يعني الاكتشاف ديال هذا الدكتور. تفضل. انا هذوك الناس كياكلوا بحالنا، كاناكلوا في المغرب بحال اللي كانوا عنده هو في المانيا. كان فوالا لا كيوريوزيتي ديالو، حب الفضول ديالو. نعم ولا هذاك حب الغاز راه عندنا حنا هو الدوم. مادام حنا كنقولوا الدوم كيكون في الجبال. فوالا الدومه راه عندها واحد الحب ديالها كتنشوف بحال النبك، كيشبه انت مادام بحال النبك تقريبا داير بحالو. شتي التمر، كاين التمر الكبير وكاين البلوح وكاين واحد صغيور. نعم صغيور كيعرفوا الناس اللي في جبال الاطلس، جبال الريف ولا في الصحراء. هذاك مادام حنا راه الناس كيديروا به لاصوب، كيديروا به بزاف الحوايج ولا كياكلوه هكاك. هذا كيعاون يصغر البروستات. وكاين مواد اخرى اللي غير خصنا نلقى كلها فيها السيلينيوم، لا فيتامين او، لي زونتي اوكسيدون، وفي تلوين واحد الماده حتى هي غادي نطرق لها، نديروا عليها حلقه ان شاء الله، وغادي نعطيو نصائح اللي كتلاقى الناس لا في الصغر ديالهم ولا ملي يكبروا، في المسائل اللي يعاونوا به باش نتفاداو الجراحه، باش نتفاداو حتى المواد الكيميائيه ونحاولوا نصغروا البروستات. نعم ان شاء الله ان شاء الله. شكرا لك بروفيسور جنان على نصائحك القيمه وعلى تلبيتك للدعوه. كنذكر انك اخصائي في جراحه وامراض الكلي وكذلك في المسالك البوليه والجهاز التناسلي. شكرا جزيلا مره اخرى، عيدك مبارك سعيد، بصحه وسلامه وطول العمر وكل ما كتمنى. خليكم معنا متابعتنا